السيدة بغات شي واحد يكون عروبي. شكون اللي عروبي؟ عروبي. السلام عليكم. انت عروبي؟ انا عروبي. يا وليدي يا وليدي، اسمع ولدو. واش هذا سبع ولا شنو؟ منين بغات لمن كتشبهي؟ عييت من نقرنص فيك، بغيت غان ما عرفت لمن كتشبهي، بغيت غان نشوف لمن فين تشيفك. ممكن. كتشبه لشي وحده ما عرفتش. ممكن. ما عندك شي شبه ديال شي. ممكن. واحد قال لي كتشبه الامل صقر. جاب الامل صقر، الله يهديك، الدريه باقا صغيرة بغيتي تشبهها سيده مرا كبيرة، الله يهديك. السيدة راه باقا صغيرة، عندها 23 عام. امل صقر راه قد ما فدوى 23 عام، ساكنة في مراكش. اش كديري في مراكش؟ خدامه. خدامه فاش؟ في l'agence ديال الطوموبيلات، location. ديالك؟ لا، ماشي ديالي، غير خدامه. مزيان. اش كتكريو تما؟ نعم. كتكريو كلشي؟ كلشي، Porsche، Touareg، Ferrari. دخلنا عليك بالله، كتكريو الفيران؟ والله العظيم. هو ما تقوليش السمية ديال location، تيخلصني مولاها. لا لا لا. ما تقوليش لي السميه انا، الله يرحم والديك. تا لا هضرتي مع مولاها يخلصني ولا يصيفط لي شي ولا يعطيني فيراري كيفاش شي نهار ندور فيها في ديك مراكش ونديروا لي الاشهار، ماشي مشكل. لا لا، اصلا انا ما كنقدرش نجبد السمية ديال location. صافي، الله يرحم والديك. واش بصح عندكم الفيراري؟ والله تا كاينه. بجد الخون هذا، والله العظيم بالله فيراري زوينه. هو مولاها هولندي من هولندا، ماشي هو اصلا من هولندا، هو ريفي ولكن خدام في هولندا، كيجيبوه من تما من على برا. oui، ما شاء الله، اللهم بارك. فدوى 23 عام، ساكنة في مراكش، خدامه مزيان، ومبليه بشي شيشة ولا شي كارو ولا شي شراب ولا شي مصيب شي نفعه؟ لا لا، والو. ما ديري حتى حاجة زعما؟ لا لا. شوفوا كان. لا والله ما كندير شي حاجه. وكتصلي ولا ما كتصليش؟ ضروري. مزيان. وهذا الراجل اللي بغيتي تزوجي به شحال خاص يكون في عمره ما بينه وبين؟ بالحكم l'âge ديالي تقريبا تكون ما بين 30 و 35. من 30 ل 35، واخا. شكون اللي مهتم بهذه السيدة هذه؟ شي ولد الناس من 30 عام ل 35 عام، يكون معقول ويكون خدام على راسو، يكون من 30 عام ل 35 عام. فدوى راه عندها 23 عام. يكون معقول. يكون معقول. زاد عطينا المواصفات، ما عطيتيش المواصفات. يكون غير معقول صافي. يكون غير معقول. الله يجعل البركة، الا كان معقول وراجل صافي، الله يجعل البركة. يكون عام معقول وراجل، صافي. نعم. شوف. اش قلتي؟ يكون عروبي. غنشوفوا. السلام عليكم. الو. الو، السلام عليكم. انت عروبي؟ انا ريفي. هو ريفي. ماشي مشكل. انا العروبي نعشق في الزين، خلاها بيلو. الو. الو. دير الكاميرا صح. ضروري كاميرا؟ مالك مخبي؟ الدريه ما باينة وانت ما بغيتيش تبان له. لا، حيت عندي الظلام وصافي. واش على الضوء دابا؟ انت من الصباح كتقول طلعني، وملي بغيتي تطلع ما بغيتيش تبان. ولكن ما كنتش عارف باللي ضروري الكاميرا. طلع، هبط، غنضربك براسها، هبط بحالك. تعصبني يا صاحبي. تا صاحبي وليتو كتخباو اكثر من العيالات. هبط صاحبي، الله يرحم لك الوالدين. السيدة بغات شي واحد يكون عروبي. شكون اللي عروبي؟ عروبي وعنده شحال قلتي لي من العمر؟ ما بين 30 و 35. خوتي لا بلاد مويته وعلام. انا اطلع اخويا، انا ياسين، اطلع اخويا ياسين. السلام عليكم. انت عروبي؟ انا عروبي. منين؟ انا من كازا، ولكن البلاد ديالنا من 16. سطاتي سطي. جمعة قيصر. برشيدي تاعو. انت عروبي بالنفس؟ ضروري، اش بغيتي؟ ضروري، انا هنايا عروبي. قول الله تاع عروبي. والله تاع عروبي. يا سلام معلم. اش سميتك؟ ولا باك مزومي يا صاحبي بزاف تماك اصاحبي، ديرني داكشي ديال ماشي الزوم. ياسين. بعد الكاميرا صاحبي، مزومي بزاف اصاحبي. ما نسيت بقى. لا، الكاميرا بصبعك بعدها، بعدها، ديرها. بعدها. راك مخرج وجهك صافي مزيان دابا مزيان. اشنو سميتك؟ ماشي ياسين. ياسين، شحال في عمرك؟ 35 عام. ها؟ 35 عام. مسدود لك نيفك ولا؟ اه. ياك ما كت لا لا، حاشا. خلعك بالله. لا، حاشا. الله يحفظنا. الله يحفظنا. طبسي الحامي شلفط. بقاي، الله يهديك البقاي. ما تدير والو؟ لا والو، الحمد لله. مسدود عام عبد الله. لا لا، دار من البرد، كنخدم بالليل، اليوم ما خدامش. واخا، 35 عام، فايت مزوج يا ياسين؟ لا. وهاد الزين كله ما يتزوج؟ واش غدير فقيه مكتاب. ما تقوليش ما كتبغي، ما بغيتي، ما حبيتي، ما حبوك، ما كيعيطوا لك الدريات في الواتساب، ما كيقول لك غتزوجني. الله يهديك البقاي. وما تقوليش وانت تبارك الله، خاص ما خصك تاخير تقول لي انا، ما كتقوليش ما كيطلبوكش البنات تتزوج بهم ولا كيجوك طلبات، لا تقول ليش علاش ما تزوجتيش. هذاك الشيء ما كيسرش الله وصافي، هذاك الشيء راه مكتاب، الزواج راه مكتاب فقيه. مكتاب، ياك ما انت من عشاق من لا؟ ما من لا من لا الفقيه. ما كنبغيش دوك النقابه، يزيد هنا يضربنا ويزيد. الفقيه، ديما كنتفرج فيك، ما عمرني ما بغيت نطلع، وحق الله عجبتني الدريه ونطلع. دخلنا عليك بالله. وحق لا لا، كنتفرج فيك كل نهار، ضروري واخا نضرب عليك طله. ضرب عليه طله. ضروري وحق الله، كنت كدير في التلفازه دابا، وحق الله يلا وقفت باش طايف، كان بغيت، فهمتي، بغيت ندير من التليفون. كيفاش كدير التلفازه؟ كيفاش؟ كندير في التلفازه، كندير live في التلفازه، كنبقى نتفرج في التلفازه، فهمتي؟ كيفاش من التليفون؟ اه. واخا، قول لي هاد السيدة شنو يعجبك فيها؟ عجبتني الطريقة ديال الهضرة ديالها، وجهها تا هو عجبني، زوينه، وزادت عجبتني فاش بغات عروبي. ياك؟ ها. الدريه باش تعرفها بشكال درنا يلا هضر معاه، هضر معاه. سلام. عليكم السلام. دايرة لاباس؟ لاباس الحمد لله. واش انت مراكشيه ولا غير كتخدمي في مراكش؟ لا، احنا غير ساكنين هنا في مراكش، اما الاصل دكالة. دكالة، انا ولاد بوزيري حدا 16، انا راه كنعيش في المغرب، انا كنعيش في اسبانيا. وغتقدر تطلع على اسبانيا؟ ان شاء الله. انت تبغي تمشي تعيشي برا؟ ماشي مشكل. نقدروا نتفاهموا، نقدروا نعيشوا في تعيش البلاد. في فرنسا؟ ها لا، أنا عندنا الدار في كازا، انا ولد حي محمديه فقيه، غير الاصل ديالنا من 16. في الحي؟ انا في سوق السلام. وشنو الشروط ديالك اخويا؟ الشروط ديالها مني نتزوج دير لي دير الزيف صافي، تحترم والديا، هادو هما الشروط ديالي، تكون دريه الله يعمرها دار كما كنقولوا. واش بالك الفقيه؟ هي اللي خاصنا نشوفوا الشروط ديالها دابا شنو هما. وهاد بلفيدير شنو نديرو لها؟ هذاك الشيء قديم، هذاك الشيء. ها؟ الطاليان عندكم، هذه قديم. ما عنديش انا، ما عندي ما ندير. لا، عندكم الطاليان، كنت انا ماشي. هاد بلفيدير مال انا جالس انا مثل الجماله. هذه قديمه، كنت غير مع الدراري، هذه في ميلانو هذه. هاد oui. هذه في ميلانو، مشيت عند شي دراري هذه. تمام بليشتا. لا لا. شوف، انا كنعرف واحد دار شي حاجة قديمة وتاب منها، ما كيبقاش يخليها في ال compte ديالو. والله حتى ناسيها. ناسيها؟ حيدوه دابا فقيه. انت صاحبي هادشي عندك كثير، هادشي الشيشة وهذه تاي هذيك الصمته ديال هو هذاك النهار، نفس هذاك النهار في ميلانو هذيك. ماشي نفس النهار، التاريخ مبدل. نفس النهار، غير التصويره اللي حتى من وراها، هذيك فاش لحت هذيك التصويره اللي حتى من وراها. هبط ولا غادي نتجير عليك، هبط هبط والله لا ديتيها ولا هبط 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 يا السلقوط، هبط هبط السلقيط، هنا عندك اكوكو هنايا، هبط هبط على الطاسه القرطاسه الدريات، عرفتي اش داير؟ عرفتي ترى اخونا هنا راه عرفتي شنو مرونها ومرونها، عرفتي اش داير هنا ولا ما كاين؟ على لاطه د الحوت والطاسه، اللاطه د الحوت والطاسه، كيقطع بالحوت بالقرب ويضرب مع الميرنا ويقطع بالطاسه. هبط الله يتبعك البلا، سخط الوالدين هذا. وقال لي ما نبليش انا، ما نبليش، قال لي انا ما نبليش، تيخرج في عينيه، قال لك انا ما نبليش. ابغى بك الله خير ابنيتي. شكون اللي كيعيط لك؟ نعم. كون كيعيط لك؟ كترد تعيط بزاف عندك. لا، راه عندها البياد العشية وكانت بغات تسول. تمشي نشوفوا حسابك، تنتي نشوفوا كي داير. انت اش دايرة في حسابك انت؟ اش دايرة في حسابك انت؟ هاي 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 تي ما مقصراش، انت ما مقصراش من حقك. ها؟ هاي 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 هذا زرعة القنب ما مقصراش انت. ها؟ من ناحية ديالاش؟ هاي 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 هاي. انت ما ساهلاش. مالي؟ انت ما سويلاش. لا لا، عادي تبقي. بلاتي نشوفوا هاد السيد هذا. اجي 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 اش ريتاتي الله يتركك. حطيه، ما تشديش في يدك، حطيه. لا، الا حطيته غنبان كلي وانا ما انا لابسه ولكن غير ونوضي لبسي هذيك كروفيطه رويا، نوضي لبسي شي جلاب. واخ بلاتي. الخوطه هادي طالعه ليا بحال اللي غتشمش في البحر ديال الزناته. ماشي نلبس، انا نلبس الجلاب، انا نلبس الجلاب. مراكشيه ولا غا ساكنة فيها؟ لا، انا بنت اليوسفيه لكن عندي العائلة هنا، ماما مراكشيه وبابا من اليوسفيه. باباك من اليوسفيه وماماك مراكشيه. زايدة ضحكه. والله يخلينا ديما ضاحكين، ويلي. لا، ده عجبني الحال. ظريفة انت، ظريفة واخاك انت في الشكل. الله يحفظك. وفايته مزوجه خديجة؟ اه، فيت مزوجه. وشحال بقيتي مزوجه تبارك الله؟ 4 سنين. 4 انا تزوجت صغيره، تزوجت على 17 سنه. ومالك عليها؟ وعندي بنيه. كرم، هاد كرم تا هو مع اثنين دخل مع اثنين جا، وتتي عندك شي جواد، جوادك تتي بجوادك سبحان الله. عاد دخلتي هاد كرم تا هو ما عمري شفتو انا، عاد درت لي abonné. الله يكثر خيرك اخويا كرم، سبحان الله. كاين اللي كيطلع معايا هنا كندير مع النداء، نجلس معاه ساعة وساعتين، اما كتجيش قرضه، ما كتجيش والده، ما كتجيش. سبحان الله، عاد جيتي، جات الخيرات ديال الله، جات كلها. الله يحفظكم اخويا العزيز، الله يكبر بك. خديجة، oui. هاد 4 سنين اللي تزوجتي فيها ولدتي شي وليدات؟ عندي بنيه. الو، السلام عليكم. الو، انا في ال live، انا في ال live. معكم موسى من مدينة العيون. انا في ال live. لا. ها انا في ال live. اسمعني. انا راني في ال live. خليت خليت. بغيت نتزوج، بغيت شي وحدة في أوروبا لا كتب الله. ادخل اصاحبي ال live. أنا عندي عندي مشكلة هذه صاحبي، مش انا جالس ديال ال live وكيصوني. خديجة 25 عام، ساكنة في مراكش، مزوجه مطلقه، وعندك اربعة الوليدات. لا، عندي بنيه وحده، اويلي. بنيه وحده، بقيتي مزوجه 4 سنين، 4 سنين، 4 سنين. اه. ولدتي فيها بنيه، شحال في عمرها دابا؟ 7 سنين، اجي كيس. 7 سنين، ساكنة حداك؟ اه، ساكنة حدايا، كانت معايا mais دابا مخليها عند بابا حيت انا خدامه. باش خدامه؟ خدامه في كافي، جلسي. شكون هادي جات؟ شكون هادي؟ غير قلت لها حيدي من الضو، واحد الدريه. شكون صاحبتي. هي؟ سير كلمي على سلموا عليها حتى هي. اجي، لا، كتحشم هي، ما باغاش تزوج. عاد سلموا عليها وتمشي. تي ما قولي ديري الصواب، تي ما كي مالكي خضرا، قولي لها. هي قولي لي سلام، ما بغاتش. مواقع التواصل الاجتماعي. صافي. ما وقع التواصل الاجتماعي، ما بغاش، صافي. لا، تحياتي اختي العزيزه، مرحبا بك. شكرا اخويا، الله يحفظك. الله يحفظك، شكرا. مزوجه هي؟ لا، هي ما مزوجاش. عجيبه. جافي دو لا فوينتي، شكرا اخويا، شكرا. واخا، وما مبلياش بعدا خديجه؟ لا، ما مبلياش، الحمد لله. ما تكمي، ما تشربي، ما تشيشي؟ لا. ما ديري حتى حاجة من هادشي؟ لا. شوفي فيا مزيان. zéro بليا. لا، zéro بليا، الحمد لله. كتصلي ولا ما كتصليش؟ كنصلي، ولكن مرة مرة كنقطعها، كنعكز. اي والله يهدينا جميعا. هذا الراجل اللي بغيتي تزوجي به، شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ شحال في عمرو يكون؟ 30، 32، 35، بحال هكاك. المهم الثلاثينات، بيتو في الثلاثينات. من 30 ثاني حتى ل 35. بحال هكاك، ما يفوتش حتى 35، 36، 37، كيكون شارب عقله. 38، 39. اه. حتى 40. بارك لا، 40 بزاف. واخا، وكيفاش بغيتي هذا الراجل؟ كيفاش بغيتي؟ بغيتو يكون ظريف ومعقول وقاد على المسؤولية وصافي. كيفاش وكيفاش يكون عاقد مسؤولية وصافي. يكون راجل ويكون قاد على المسؤولية ويكون كيحترم الانثى وكيقدرها وصافي. هادشي اللي كاين، اللي غادي يتهلا فيا مزيان. نشوف واحد السيد قال لي انا كتسمعني؟ السلام اخي. الو، السلام عليكم، خير خويا. الله شحال في يحفظك. عمرك؟ عندي 39. ضرب حاجبك. اسمح لي. ضرب حاجبك. لا، كنت صغير تحت ملي كنت صغير. قرب، خير، الله يشافيك. امين، بارك الله. قول لي، فايت مزوج؟ واه، تزوجت وطلقت. حط التليفون اخويا، هضر معنا، ما تبقاش تدور لي فيه. إيه. خلي فيكسيو التليفون اصاحبي. ايه. انت بركان ياك؟ تحية ناس ديال بركان. لا، كاينه، الله يحفظك. ناس ديال بركان هنا، الرجال عزاز علينا ديال بركان والناس ديال وجده والجهة الشرقيه، تحياتي لكم. الله يحفظك، شكرا، بارك الله. قول لي، طلعتي على قبل هاد السيده، بغيتيها؟ معقول؟ شنو الفقيه؟ عيوت. خصو يعطيك الدل. هضر معاه، هضر معاه. ايه. ما نقدرش انا، بلاتي بلاتي خويا، كنحشم بناري. صافي، هضر هضر. فين ساكنة اختي؟ ساكنة في مراكش. مراكش، فين في مراكش بالضبط؟ برادي. برادي. عرفتيها؟ واه، الله يودي، برادي نعرفها. فين ساكن نتايا؟ انا من اوروبا، بلجيكا. وعرفتي برادي هنا في مراكش؟ ما دزت كاع المغرب انا، تبارك الله، راه ما خليت حتى حاجة في المغرب. قريبه للمطار، قريبه لطريق المطار. نقول لك، بغيتي وليدات ولا راه بغيتي؟ الا جابهم الله مرحبا بهم. ياك، قولي لي واش بغيتي تخدمي ولا بغيتي؟ انا بنت جلست غير في الدار، قبل غير داري. مثلا الا قلت لك انا نديك معايا لاوروبا، تجي؟ نمشي، نمشي. ياك؟ ايش فيها مشكل؟ عندك الوالدين بعدا؟ لا، الله يرحمهم. الله. بجوج. قول يا خويا، انت ما كاين لك مايا لا شراب لا والو. ودابا واش نقول لك؟ صافي، شكرا اخويا، الله يحفظك على طويني بي، شكرا. شنو قلتي؟ انا نقول لك صراحه، ما غاديش نكذب عليك، ما كنكمي وما كنسكر. اه. مزيان. قلت لك ما كنكمي ما كنسكر. كتكمي وتسكر؟ اش قال؟ قال لك ما كيكمي ما كيسكر، يعني ما كيدير حتى وحده فيهم. انا كويري كويري كويري. انت كويري؟ مزيان، رياضي مزيان. انت كويري ولا كويري؟ كويري. لا لا، كويري كويري. ماشي كويري. لا لا، داك الشيء ما كايناش معايا، لا. لا، كويري حيت كاين اللي كيكور الكسكسو. وهذيك لا لا، هذيك ما كنديروهاش حنا، ما كنديروهاش باليد بعدا، كسكسو كناكلوها غير بالمعالق. اييه. المعلقة هي مرت باك اصاحبي. اييه. كل بيديك اصاحبي، يديك هي امك. زعما نقول لك صراحه، ملي تكون بوحدك تقدر تاكل، بصح ملي تكون مع خمسة بنادم ستة كتعيب. كتعيب. يلا، هاد السيدة شنو الشروط ديالك عليها؟ شنو الشروط؟ ايوا، تكون بنت الناس، تكون بلاتي، كل حاجة قلتيها غنسولها. انت بنت الناس؟ اكيد بنت الناس. دوز هاك، زيد. تكون معقوله. انت معقوله؟ انا معقولة شريف. زيد زيد. تكون ما تكذبش، ما انت كتكذبي؟ لا. زيد، اشنو اخر؟ ايوا، واش نقول لك، ما تكون تعجبها الصوالح الدار وتعاون، راك عارف عرفتي راه الوقت والزمن راه شويه، راك عارف صعيب، هذا تعاون في الدار وتعاون اي حاجه، شي حاجة ديال الدار، راك عارف، طيب. هذاك الشيء ضروري المراة. تقاد دارها وتقاد راسها. ماشي راك عارف ماشي. شكرا اخويا ابو ماهر. قلت لك شكرا، الله يكبر بك. اشنو قلت يا اخويا؟ باش ما تكونش تجي من خدمة للدار تقول لك راه ما كان لا الغدا ولا والو، كان Deliveroo راني كومونديو معاك. لا لا لا، انا بلديه خويا، انا عزيز عليا نطيب في الدار، بلديه انا. ولا كطيبي في الدار؟ كطيبي؟ Yes، كنطيب، كنعرف ندير كلشي. يلا نعطيك واحد الامتحان وجاوبيني. ايه واخا. كتعرفي تصايبي الهولكمه؟ لا، بصراحة ما عمرني صايبتها. اقولها بعدا رفقي، اسمح لي، اقولها بعدا غير الصبح مغرب تمغربيت، قولها مسمن حرشه. اه، مسمن والحرشه والحلوه، ايه، شوف كلشي كنعرفو. التليفون دابا ولا فيه كلشي. الهولكمه. عرفتها ولكن ما كنعرفش نطيبها انا. الهولكمه هما الصبابط ديال الحول يا صاحبي. كرعين. كرعين. الكرعين كنعرف نديرهم، كنعرف ما، ولكن انت قلتي لي بالهرقمه، ما عرفتش شنو هي هرقمه. الصباط الحول يا صاحبي. كرعين، كرعين دير سميتو. كرشه. Les sandales de mouton. كرعين بحمص ياه كاين. اي. يجوا معسلين. الله يا ودي بالزبيب. والطنجيه تعرفي لها طنجيه؟ اه، كنعرف لها، كندير فيها كلشي، كنعرف نديرها ديال الكوكوت. اش كديري فيها؟ يلاه قولي اش كديري فيها، انا كنصايبها مزيان، قولي اش كديري فيها. كندير اوراق سيدنا موسى وكندير الثومه وكندير السمن. وراك سيدنا موسى زيدي. وكندير المصير وكندير زيت العود وكندير الماء، هكا كنقادها. كدار فيها اوراق سيدنا موسى، كيداروا فيها. وراك سيدنا موسى زيدي، شنو اخر؟ والسمن. اييه. والمصير. اييه. والثومه وزيت العود. والزعفران؟ كنديرها ها لا. الزعفران. المروزيه فيها كل شيء، كنجيب المروزيه ديال الطنجيه، ديال مرة ديال اللحم، مرة ديال الدجاج، كاين مروزيه كل وحده وبوحدها. المروزيه فيها كل شيء. الملح كديري غير شوية حيت المصير مالح. صافي سيده راه ناضيه. ياك؟ لا، انا شوف داك الشيء راه مضبوط. يا مزيان. شوف غير انت. لا لا، كتجي معسله، كتجي معسله. دابا نقول لك شي حاجة دابا، كنت فايت تزوجت وطلقت، عندي واحد الولد. معليش زعما. معليش، انا عندي بنيه. انت فايته هي عندها بنيه، هي فين مزوجه. يا صافي الله يكمل. راكم تعادل، شي ما يبان على شي. ياك. بنيه وليد. انت مكحلها وهي مكحله. قول الماتش يا رفقي، الماتش. هو المهم شوف، دير ليها abonner، ديري ليها انا abonner. بنتي في عمرها 7 سنين. اييه، تبارك الله، اللهم بارك. ديالي وانت ولدك شحال في عمره؟ عنده 12، راه كيلعب معايا الكره. بارك الله، مزيان، الله يحفظه لك. امين، بارك الله فيك. انت يا اختي الله يصلح. هو انت شوف، دير ليها abonner، دير ليها abonner. واخا اخويا رفقي، شكرا. انا درت عليه. الله يحفظك. درتي لها abonner؟ اه، كان لازم ندير لها abonner. دير لها abonner. ها هي، درت لها abonner. يلا، الله يوفقكم، الله يعاونكم. امين. bye bye، شكرا. لا يا وليدي، يا وليدي، سبع ولدو. سبع؟ واش هذا سبع ولا شنو؟ اجي يدي معايا الفقيه، اجي يدي معايا. هبطي. لا صافي، انا طلعت صافي، ماشي بقيت صافي، علاش نهبط؟ كيفاش ماشي مشكل؟ انا نطلعك بزز ولا؟ هبطي يا اختي، الله يسهل عليك. ماشي بزز، قلت لك تصدمت حيت ما حسبنيش غادي تطلعني. انت كنتي باغا تطلعي؟ اه. ايوا صافي، المهم انا ما بغيتش شي واحد يبدا يقول لك لا طلعتيني، انت راه صيفطتي لي الكيس طلعتك. اه صافي، صدقي اه. اسميتك؟ ايه. ايه، شحال في عمرك؟ 20. 20 عام؟ اه. مع من ساكنه؟ مع دارنا. شكون هما؟ ماما وبابا. الله يخليهم لك. امين. اوه، واش كديري في الحياة؟ كنقرا. اش كتقراي؟ في la fac. في la fac؟ اش كتقراي في la fac؟ ولكن ما كنمشيش لها صافي، ما كنمشيش ليه. وعلاش ما تمشيش ليه؟ ما كنمشيش. بقيتش باغا القراية. والديك مخلصين عليك باش ما تمشيش ولا شنو؟ لا la fac فابور، هما اللي كيخلصونا. شحال كيخلصوك؟ 300 درهم في الشهر، كيعطوك غير 3 شهور. 300 درهم في الشهر؟ اش كديروا في la fac؟ كيقراو. دابا انت ملي كتمشي في la fac وكتخرجي من la fac، اش كتستافدي في ديك في la fac؟ اش كتستافدي؟ وما مشيت مرة واحدة صدقي ما عجبنيش، ما عاودش مشيت ليه. عطاوني ملي فلوس دخلتي la fac وما بقيتش la fac؟ عاود مشيت. دابا ديك اللحظة اللي دخلتي la fac وخرجتي من la fac، اش باش حسيتي؟ ما حسيت بوالو. قولي حسيت بالجوع. حسيت بالجوع، جاني الجوع. حسيت بالفقر. مشكلة صح. حسيت مرمتني وصح. واخا، وهاد السيد اللي بغيتي تزوجي به شحال خاص يكون في عمره؟ كون عنده 28 30 30. من 28 ل 30. وكيفاش بغيتي هذا الراجل؟ كيما كان راجل كاع ما كيتعب، كيعيب واجب. عجيب وصافي. ولا ما كانش هاد الجيب يتعيب. يتعيب. غنبقى ناخذ واحد حاصق. ما تخسريش الهضرة. زعما ما عندوش الفلوس. ها انت بديتي كتزبالي. لا هادي عندنا عادي صافي، ما نعاودش نقول بحال هكا صافي. لا سحبيها هادي، سحبيها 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 يشطب. ولا ما كانش عنده ماشي راجل ولا شنو؟ ويكون قاد بيا وصافي. قلتي الراجل كيعيبو عجيبو، هذاك الجيب لا ما كانش. عجيب. يتعيب. لا ما كانش. ونبقى ناخذو انايا ما عندوش الفلوس كاع، في خاطر نبقى نصرف عليه انا. وهو الصراحة ما عندك ما ديري به بلا فلوس. اش غديري به؟ تصرفي عليه؟ ينعس لك تما بحال السلوكي. نعس لك تما بحال السلوكي. ناعس مشبع لك النهار كله. آية جبتي لي فلوس، جبتي لي فلوس الكمايه، وديال تا هو مقام. خدني في خاطر. وجبتي لي فلوس الكمايه. وكاينين بزاف بحال هكا، والله الا كاينين. كاين. وشوفي وجيبي لي، باغي نعمر راس اليوم، نجيب لها البيره وقرعه ديال الروج. كيضربها ود الذين وكيدير كيطيح على كرشو بحال السلحفه وكيرقد. انا عاد 6 العشية نغدي كيفيق المرتو تاني. ها جبتي لي باش نعمر راس. لا حول ولا قوة الا بالله. كاينين زعما راه كاينين، الله الا كيألموا بالله، مناظر كتألم قسما بالله. شكون اللي مهتم بهذه البركة هذه؟ الو الو، السلام عليكم. الو، هبط بوحدو، فهمت مالو كاع كيهضر مبعرر. شوفي اختي دخل عندك 800، شوفي اللي دخل عندك الله يسهل لك، الله يسهل لك.